السلام عليكم متابعين ديالي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. كما كتشوفوا هذه هي البليصه راه لقيتها، حيت من هذوك السلالات اللي كانوا عندي هنايا ونقيت البلاصة ودرت لهم شرابات عاوتاني جداد، شرابات بالقراعي. المهم داكشي ناضي ودرت فيه مضاد السموم، وان شاء الله غادي نخرجهم اليوم 22، البارح 21، اليوم 22، وغادي نخرجهم ان شاء الله يشربوا هو الاول، تيشربوا ديك الدواء ان شاء الله، وديك الساعة نحط لهم الماء ديال الماكلة ديالهم ان شاء الله. وال vaccin راه واحد 3 ايام بحال هكا ولا 4 ايام غادي نديرو لهم ان شاء الله باذن الله. دابا غادي نمشي نخرجهم من الماكينة، نمشي نخرجهم من الماكينة، خليكم معايا الخوت. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا هما هادو خرجتهم دابا. كما كنت قلت لكم ديك الساعة فاش درتهم في قازا، عندي هنايا australorp و les jaune الذهبي. هاد les jaunes الذهبي كيشبه الفيومي، كيشبه الفيومي فاش كيكون صغير. المهم هذا les jaunes الذهبي. وعندي هنايا الروديسلاند. المهم اللي كنت درت الروديسلاند وال australorp و les jaunes الذهبي و les jaunes الابيض. les jaunes الابيض عندي لتحت، عندي في الشبكة التحتانيه. المهم دابا غادي نديهم بلاصتهم ان شاء الله. بقات شي حاجة قليله ما خرجتش، المهم شي حاجة نيت ماشي شي حاجة قليله. هادشي اللي كاين في البيض تا وزهرك انت وزهرك. المهم غنحيد هادو دابا وغادي نردهم يزيدو هادو اللي بقاو يزيدو حتى العشية ان شاء الله الا خرجت شي حاجة منهم. المهم دابا غادي نحيد هادو نديهم بلاصتهم. وهادو هما les jaunes، هادو les jaunes الذهبي، les jaunes الابيض، هادو les jaunes الابيض. كاين هنا شي حبات زايدين. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. هاد هنايا وحده، جوج، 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 جوج هما اللي بقاو ما خرجوش هنايا. المهم نديهم بلاصتهم اخوتي. دابا ها هما المتابعين ديالي، ها هما الفليسات درتهم في بلاصتهم كما كتشوفوا. اللهم بارك، الله يسخر فيهم ان شاء الله والله ييسر للجميع. هما هادو يلاه عطيتهم دابا يشربوا، عطيتهم واحد بواحد شربوا كاملين. وكما قلت لكم دابا واحد شوية نخليهم يشربوا مزيان، ديك الساعة غندير لهم الماكلة ديالهم باش ياكلوا ان شاء الله. المهم اخوتي هادشي، هاد البركة هي اللي خرجت، البركة هي اللي خرجت. المهم درت 90 بين ال australorp الاسود و les jaunes الذهبي وال Rhode Island. كنت شريتهم من عند الحسين جلواجه. المهم اخوتي هادشي اللي كاين راه دابا راه تقريبا النص الكثير ما خرجش، النص الكثير ما خرجش من هاد السلالات. هنايا في المجموع هادو اللي شريت من عند الحسين خرجت سيدي كاينه 18، كاينه 18، 18، لا ماشي 18، كاينه 10 australorp، كاينه 16 les jaunes الذهبي، وداك ال Rhode Island اللي درت منه 30، هذاك بان ليا فلوس واحد اللي خرج منه من 30، خرجت فلوس واحد. هادشي اللي عطا الله اخوتي. وكنت جبت 30 اخرى من عند دواجن الاجيال، هادوك الحمد لله صدقوا شوية. هما هادو ديال les jaunes الذهبي، هما هادو ديال les jaunes الذهبي. المهم هادو مزيانين بعدا، خرجت فيهم شي 18 من 30. المهم بعدا ماشي بحال كتر من النص. هذا ما كان اخوتي، كنتمنى يعجبكم الفيديو وما تنساوش تدعمونا الخوت. كنشكركم بزاف وسمحوا لي تعطلت عليكم، شحال هادي ما درتش فيديو. المهم الله يحفظكم الخوت، تهلاو.